إيمانين تيمانين أزول أدليس نغساد ريغوتوينس يانوسقسي مقارنة إسلا تزدايت نقرأ تسنفقانت دوس درو إستقا تنبايت نغ تقا تينوفران غتيسي اللي دي تفل أدليس ننكمار دوما جوج تسود نتسنفقانت قل مغرب إبا بنس أمس نفقانا أمغربي دوس المادة أمس داو غتسداويت الحسن ويسين غضل البيضاء يج أنرزوف من ناوت تسداوين قومضال تين ميريكان تين أوروبا أو تين ميزار تسداوين انت ميزار نوع عربنا درس كي كان نوراتنا اللي بهريف كان يقر الانثروبولوجي نغد نتسنفقالت اختمازيرتنخ أو غومضال أود أسلوبش غومضال لتيجان دماس حسن رشيق. Le proche et le lointain, un siècle d'anthropologie au Maroc. Aglissa Diga Zrzargin, édition parenthèse, maison méditerranéenne des sciences de l'homme. Osgwas nsenifdna sin demrao. Autant نتسنيوينس إيجا 272 إتيرا ستليتا فرانسيس إسكراس وسلباد نخم قارن حسن طالب أسوغل يويسر ستسمغورت المغرب غودليس غناو نسوغل أريتيني مس حسن رشيق مسداد لساد أوريجي في المغاربة ماش في الراتن اللي تيوسكارن فوسوينجم المغاربة يساو القيس ختوري وين دوارتنا اللي تيوسكارن غيكي سننا في أفغان مغربي زغا 1880 1980 مخ اشكو تيرات مزورة اللي تيوسكارنين غمني داد لانت 1884 يبدرقيس وقارن سدمراو نينتروبولوجيين زغا المرحلة قدرات الكولونيالية غير الكولونيالية دات الكولونيالية أريتيني مس حسن رشيق مس أونيقم نغد غميزاج المغربي غيد أرتياونا إتيلوغين ديزديرن اللي سيتيوسان كران وامون مشتا مكريس اللي غطرنا لي زونتروبولوج خوسلاوانتاك امزورا اردي تاسين ينزغ تولوغيناد نغد ينزغ إزديرناد أرتي تعمامن في كران وامون ما يدريتيني مس حسن رشيق مسيقا ينوع الإفراط والغلو اشكو كل وامون درس الخصوصية اللي سرسيزلين اسم مجموعة من الفضائل مثل اسم مجموعة من المساوئ نغد الرذائل ما يانا أفيتيني مس حسن رشيق مس دراسة نكران وامون مجتمع الدراسة نغد وامون اللي فرتي وسكار كران طغوري يقناخد أجي فرنت كران الشروط كران الرسالة في الوضعية الإثنوغرافية الداداد نغد أسورس إثنوغرافي يبيد في سنة كشومين تيد لسانين دم زواروت إيجات إخصانيسان وامون اللي راندراس إخصانيسان المنهجيان سان أموال نسان كل الشروط اللي ارتبطنا المجتمعات تيسنا تقال تزديت الانثروبولوج تيزي اللي ريك وامون اللي فريسكر تاغورين دا الزمنية اللي ريك الانثروبولوج دا العلاقانس دا مجتمع الدراسة. إذا أردت أن تنتقد معرفة ما يجب على الأقل أن تنتقدها انطلاقا من هذه المقتربات وركزت على الوضعية الإثنوغرافية. رغم نداء درسوا العالم الأنثروبولوجي المغربي حسن رشيق يا الفحص إيجان شامل نتسكفلت درجة قبول المجموعات المدروسة للباحث ديسن إلا يانا أونيا الكام نقراس ديسن مس حسن رشيق يساول فوراتن دريسن اللي تيوسكارنين لنا وامون المغرب نغد في المزاج دو اونيغم امغربي غا تزويرا يساول فدو فوكو افكايا سيانو دغار بهرم قورن غود ليسن تزويرا نود ليسنس يدفارتيد سكيغان نغد ليسننا سموس دمراو اللي انثروبولوجين اللي ساولنين في المغرب لسنا مس حسن رشيق او تسنس زطورياد مقرن ورد اسمنا اسنو باش ندورات اللي تيوسكرنين زطورياد مقرن إيريجيسيمل مس حسن رشيق ايمتي مغربي كموضوع للدراسة ايجنتا اسكارن تغوري فومونس دوسنانس لمزاجنس اشكو لو نحيو ثقافة مجتمع الدراسة ثقافة الدارس
أريتيني مس حسن رشيق وخيقة نتانا نغدا مغربي أريت دراس أمونس هاتيوري رخي أشكو أو نتا درس ثقافة اللي سرسي خصان كدارس تختلف المجتمع اللي راه يدرس مقرقة المجتمع نسى على العموم زون نتا إلى سوال توتلاي تمازيغت يقوسيان المجتمع ديال ومون دار توتلاي تنس باش درس الخصوصيات درس دمانيك سيتناي تسناس الموالنس فما بالك ديال الدارس إيجان مختلف تماما ما يدري تعناي يسأران قبل تيوري وين دوراتنا اللي تيوسكارنين فومونخ قبل مرحلة قبل الكولونيالية بعد الكولونيالية وبعد الكولونيالية ولكن ما يد أرجس يسمقون من منطق القريب والبعيد يعني ما راجس ناسي ما راجس ناج ميان افيغاود ليسنس انكمار دوماغو لو بروش اي لو لوانتا رانا سي زغراتنا غالي سنخزلين غالي ياك مورن نجيكيس غالي فلاخ يا جوجن غالي اوري طبارن فتماقيت دوسنا ني مغربيين انا وانتيني غرات دليس امسنا فقانا مغربي حسن رشيق نتانيقا دود ليسنس لو بروش اي لو لوانتا un siècle d'anthropologie au Maroc. إيجايا الدور الدين خيلي غساد ريونيني غرات تنمير